هسه مال صينية تمن وعليها قيمة وطرشي وتسمي وتبلش. بس المشكلة تعال روح للمنصور وازدحامات وتاكل لك بالساعة على مود صينية هم ما تسوى. زين ليش ما اروح اجيب صينية مشاوي كباب على تكة على معلاق؟ بس هم واحد متعاجز وما بي حل يطلع من البيت. اذا محتار مثلي وما بيك حل تروح او ازدحامات، جر تليفونك وطب على تطبيق طلبات. من تطب على التطبيق راح تلقى اول مرة اكو خصومات، راح تلقى اكو توصيل مجاني، وراح تلقى يمهم عروض حلوة، بالاضافة الى انه كل المطاعم اللي اكلها طيب موجودة هنا بتطبيق طلبات. نطلب لنا قدرية قيمة وقدرية تمن. شوفوا هسه مثلا هنا اكو عندهم خصم 40%. هسه نختار حلويات همات حتى واحد ورا الاكل يحلي، وراها تشوف السلة مالتك وتشوف شنو مختار والاسعار مالته وتنفذ الطلب. تختار ال location مالتك واللي ببالك يوصلك. وبعدها انت تقدر تتبع الطلب. هسه تحضر واجا ويا الكابتن وهسه هو على الطريق. هسه مثل ما تشوفون كتبوا لنا طلبك على وشك الوصول، استعد لاستلام طلبك. وبهاللحظات تبقى عيننا على الباب، لانه على اي لحظة يدق الكابتن ويجيب لنا الاكل. مرحبا استاذ، طلبك صار جاهز من طلبات. وصلنا هسه اول طلب. مثل ما شفتوا الكباتن مالتهم كلش لطيفين ويوصلون الاكل بسرعة، واللي ببالك واصل لك، اي شيء تريده راح تلقاه بطلبات. هسه خلينا ننزل هذا الطلب وننتظر الطلبات الثانية ونتغدى. مثل ما تشوفون ال packaging مال الاكل كلش لطيف، بحيث اللحمة عدله، التمن عدل. هسه مثل التمن، القيمة، الكباب، المشويات، ماكو شيء فوق شيء. والوقت مالتهم هم ملتزمين به، بالتالي وقت وجودة أكل وبالعافية.